السلام عليكم احبائي. اليوم في غرفة ادم راح نقدم لكم من غرفة تاع الفريزي. راح نديرها لكم بطريقه بسيطه وتجيكم فريمون روعه. نقول لكم بقاو معايا باش نوريكم طريقه التحضير. جوست ان تروك بور لا كريم باتيسير وجدتها جوست افون. درتها معكم في لاغوسيت تاع لا طارت فريز. راح نخليكم لو لين جوست في لا ديسكريبسيون. بون نحتاجو دونك لا كريم باتيسير، نحتاجو 350 غرام تاع لو بور، نحتاجو جو دورانج، دي بودوار، دي فريز et de la confiture bien sûr. بون هنايا خديت لا كريم باتيسير تاعي باسكو كانت في الفريغو، دونك نسيي نديرها هكذا بهاد الطريقه. بون دوك نديرها بالباتور بيان سور. دوك نزيد لو بور. هنايا لو بور في لا كريم باتيسير درت 2 مغارف كبار، هكاك اكيفالون تاع 100 غرام هكاك دو بور، و لو ريست 250 غرام نديرها دوكا بعد ما خرجتها من الفريغو. ونخلطها بالباتور. اون رومارك، لو بور تاعكم لازم يكون رطب، ما لازمش يكون فوندو باسكو راح تخسر لكم لا غوسيت. لازم يكون برك رطب شويه هكا باش يسهل لكم كي تخلطوه بالباتور، وتكون لا كريم تاعكم فريمون ليس. دونك راني نخلطها بالباتور. لازم تخلطوها مليح مليح. ها هي لا كريم تاعي واجده، شوفوا كيفاش جات، والبنه تاعها مانيفيك. دوكا نروحو للمونتاج. بون هنايا انا خديت هاد لو مول. هنايا دابيتود نديرو بلا جينواز، مي اليوم راح نديرو بلي بودوار. دونك نغمسوهم داخل لو جو، نديرهم هكذا، نديرها الطبقه التحتانيه. بون راني كملتو. دوكا ناخد لي فريز نقطعهم بهذا الشكل ونديرهم توت التور كامل. هاي بعد ما كملتهم دوكا ناخد لا كريم تاعي نديرها الداخل. ولا كريم ديروها تري تري بيان هكا في الجوانب كيما ندير كيما ندير انا هكا باش يتماسكو تري تري بيان هذوك لي فريز فيما بعضهم. نون سولمون يتماسكو ويكون الشكل تاعهم شباب. شوفوا كيفاش ندير هكا في الجوانب. لازم تتاكدوا بلي هذيك لا كريم هي دخلت اونطخ لي فريز.
دوكا ناخد دي بتي مورسو تاع لي فريز ونديرهم كامل من الفوق. بعد ما نزيد هاد لي فريز نزيد من الفوق لا كريم ومن بعد نزيد تاني لي بودوار. شوفوا راني نزيد لا كريم راني نوري لكم لا روسيت بلي ديتاي هكا باش ينجح لكم. دوكا نزيد لي بودوار كي تغمسوهم في الجو ما تغمسوهمش مليح شويه برك. دوكا نغطي كامل هاد لا سورفاس بلا كريم. كما قلت لكم فريمون هادوك لازم تديروا توتور كامل لا كريم تاعكم مليح مليح كما راني ندير انايا باش كي تديموليو لي كادو تاعكم راح يكون شباب ما يكونش هكا فراغ هكا بيناتهم. هو بعد ما كملتو دوكا راح ندخلوا للفريغو نخليها هنايا نخليها 6 سوايع ولا 7 سوايع في الفريغو باش تتماسك تري تري بيان ومن بعد نكمل التزيين تاعو. نتلاقاو فيما بعد. بون لي تزيين راني خديت شويه تاع لا كونفيتور نديرها في الميكرووند هكاك 3 سكوند ومن بعد نصفيها. شوفوا كيفاش تجي النتيجه تاعها. بيان سور نخليها تبرد شويه باش نديرها فوق الفريزي تاعي. هاد الطريقه فريمون سهله. جوست لا كونفيتور ديروها في الميكرووند تذوب شويه برك تصفيوها تخليها تبرد وديروه فوق الفريزي تاعكم. ديروها بلا عقل. هاي بعد ما درتها كامل شوفوا دوكا باغي انا خليتها لي نخليها ليله كامله في الفريغو. غدوه الصباح ان شاء الله راح نديمو ليه. نتلاقاو غدوه ان شاء الله. ها هو بعد ما برد دوكا راح نديمو ليه نوري لكم النتيجه. شوفوا الشكل تاعو كيفاش جا شباب. دوكا واش راح ندير راح نكمل التزيين تاعو بشويه تاع لي فراز برك هكا نوري لكم النتيجه النهائيه. نقول لكم بقاو معايا. ها هي النتيجه النهائيه للفريزي تاعي. شوفوا كيفاش جا الشكل تاعو شباب. نتمنى تجربوا الوصفه. نقول لكم نتمنى كل الوصفه عجبتكم بزاف. ما تنساوش تشتركوا في قناتي تبارطاجيوهم ماكسيموم. نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله. في امان الله.